المضارع هو زمن بيدل على الطلب ورجاء او ويدل عندهم برضو على الاستقبال واستئذان والدعاء لا مش والامر، لا هو ماشي ممكن تقول الامر في ثلاث ايه؟ في ثلاث امر غير مباشر. امر غير مباشر. ماشي كده. يبقى اذا وبيستخدموا على فكره عندهم اكثر استخدام للاستقبال. اكثر استخدام، عشان كده انت لما تيجي تعملي المضارع للاستقبال المستقبل يعني شوفي عندهم زي مستقبل بسيط ومستقبل مستمر مثلا. فهمت قصدي ازاي؟ زي احنا بنستخدم المفروض مش دي مضارع؟ مش المفروض احنا في المضارع في العربي اللي هو اذهب واستخدم ده؟ لا بستخدم ايه؟ حال مطلق. فهمت قصدي؟ ده مش بمعنى المضارع بتاعنا يعني. ايوه انا بتكلم على كده ان هو مش معنى المضارع بتاعنا، ان هو في بيدل على الاستقبال برضه. خلاص؟ اول حاجه بنحذف نا واضافه ي مع ثواني مصرفه حسب الفعل. مي بتاخد الشاذة واو وغنة، وتم بتاخد واو، والمفرد عموما ي، الجمع يا وغنة. عشان تسهلي على نفسك ده مع الفعل المفرد ماشي. لا عشان تسهلي على نفسك ده واللي بينساهم دايما مع نفس الروابط. ايوه الواو والنون وهنا واو بس مع ضم. ركزوا معايا في دي. اللي بينسى دايما شوفي روابط الحال وشيلي منها حرف الهاء، هي دي روابط المضارع. روابط الحال كلها مي هم تو توم فو هتشيلي منها، لو شلت منها حرف الهاء هتلاقي هم دول. خلاص كده. صرفوا فار هنا مع الضمائر كلها. واجب ولا دلوقتي؟ لا وقتي. طب ايه؟ كهولنا برضو تصرفوه مذكر مؤنث مع الضمائر. مع ان على فكره المذكر والمؤنث صيغه واحده. ماشي. ضمائر كل لا كله. انا كتبت الشاذ بس ان الواو ان توم تاخد واو والميم تاخد واو ونغن، انما انت صرفين في جميع الضمائر. مي هم ادي مي هم تو توم فو معايا كده. وانا خلصت من ساعتها. لا والله كمان بننام. رحت بقى اقعد يعني. ماشي يا ستي.
فهنا تشيل يعني. تمام. مفيش معامل اصلا. كهانة بقى. أي في زمن المضارع وفي زمن المستقبل بعد حذف النار، لو لقيت الفعل بينتهي بعد حذف النار بألف بتحطي همزة على نبرة على الواو، أو همزة على نبرة على الياء الأولى، وهمزة وتعملي همزة على نبرة في الياء. نعمل كهانة كمان؟ كهانة، ما هو المقصود من كهانة عشان عشان لما بعد حذف نار، بعد حذف نار من الفعل ده مثلا لو لقيتيه بينتهي بألف أو واو ماشي، لا ألف أو واو، هو أصلا الياء كده كده بتتحول لوحدها. لو جيت ياءين ورا بعض تتحول الواحدة الأولى لهمزة على النبرة على طول في أي حاجة. طب ممكن تعمل مثال في إيه؟ تصرف كهانة، يعني مثلا عايز أقول من كهو ونحط همزة على الواو. كهاو ماشي، هم هاي تو كهاي كهاي تم كهاو آب كهاي فو هاي فو هاي أي ألف وأي واو. خلاص كده. خلاص كده المضارع. في مشكلة في المضارع؟ المستقبل. ركزوا معايا كده، بدل ما نفضل نقول حذف نا وإضافة كذا ماشي، هو إضافة جا مصرفة على حسب الفاعل. جانا مي جا ونجا مؤنث جاونجي، هم جاينجي مؤنث جاينجي، تو جايغا جايغي، تم جاوغا جاوغي جاوغي، آب جاي ما تقولي قلت لك الهمزة على النبرة يا جايجي أو ماشي، فو جاي جا مؤنث جاي جي، فو الجمع جاي جي أو جي. ولو انت سمعتيها جاينجي جاينجي بيلزقوها، بس مش بيلزقوها في النطق بس. يقول لك انا عايز اذهب الى الكليه، من قارس جاونجا جاونجا، شفتي النون غنى اصلا ما اتنطقتش كلها، جاونجا ماشي. يبقى المستقبل زي ايه؟ زي المضارع مع اضافه جا مصرفه. تمام كده. انتوا خدتوا المره اللي فاتت كام فعل؟ لا اخر مره قصدي 10. ماشي.
غاني. كهنا يقول، غانا يغني، تورنا. اخدنا غنى قبل كده. خدنا غانا؟ خديها تاني. يا حيوان. لا عايزين كلمات. خريدنا يشتري. بيتشنا يبيع. يا زي عادية. نعم. بعدين. بيع عليه. رونا معلش قولي اللي هي يبيع دي. يبكي. نعم. قولي يبيع كده. بيجنا بيتشنا بيتشنا. في رونة تانية عليها لا مش هنا، دي رونا، دي يبكي. ايوه واحدة تانية بقى هيبقى في الرحلة مش هنا. لا مش مفيش. تورنا. لا بداية بتبدأ. لا ما شفتهاش بصراحة. روما ولا كارتنا يقطع. بند كارنا يغلق. جواب دينا. هي بند ديت البنت دي بند عادية، بيه عادية، بيه عادية. بند كارنا جواب ايه؟ جواب دينا يعني ايه؟ يجاوب. كهولنا يفتح. كوششكرنا يحاول. تلاش كرنا يبحث. تلاش كرنا. كارتنا دي يعني ايه؟ كارتنا يقطع. نقطع على رقبتك. بعد الشر شر الكرامة. وطبعا مع الفعلين اللي احنا كتبناهم، فابس انا وفابا ديانا. تلاش كرنا. تلاش كرنا يبحث. تلاش. تلاش كرنا تلاش ولا كلاش؟ تلاش ته والله. تلاش كرنا بس عشان الالف مفخمه في النطق. فابس انا ان يعود فابس الشيء ويعود الذهاب. فابس انا فابس جانا. دي يعاود المجيء. يعاود الذهاب. مش هي انا ساكته هي بتتكلم. كاتنا دي هستخدمها معاكي على طول على فكره. هي ايه دي؟ كاتنا. انا ممكن اكتنا ايه؟ نعم. كهنا كهنا الكاف تحتها كسر. ماشي. كهنا غانا غانا تورنا تورنا خريدنا خريدنا بيتشنا بيتشنا رونا رونا काटना काटना बंद करना जवाब देना खोलना ما قلتش كهولنا. ليه بقى؟ لو تفتكروا ان احنا في اول محاضره قلنا ان في واو مجهوله صح؟ كهولنا المفروض نعرفها ازاي؟ نطق بس. او لو هي في الجمل اللي هي
او في الكتب هي محطوط عليها العلامه دي كده. طيب على 8 7 اللي هي مش بتبقى منطقة أوي هي على 8 7 8 7 صغيره. لا كهو الاو دي بتبقى عليها 7 انما او بيبقى عليها 8 زي اورد. شفت كلمه اورد؟ الثانية مش اللي هي زي دور من دور. اي دور هي زي دي الثانية مش بتبقى فاصلة بتبقى ما هي 8 هي بتبقى 7 زي الفصل دي بتبقى عباره عن 7 يعني بصي بتبقى عامله كده يعني هي حاجه زي الفصل كده بس تبقى على شكل 7 يعني. على فكرة بتبقى شكل الفصل بتعمل معانا كده. مش عارف بس احنا بناخدها على طول 7 عموما. طيب خلاص لسه طلعش كهوة كهولنا كوششكارنا تلاشكارنا فابس انا فابس كوشش فابس جانا. تمام.